بدنا نستثمر الفرح. بدنا نستثمر. ايوه كل شيء طش صار على القلب وراح يروح ويعود نادي اطفال السكر. بس الاطفال السكر ب 15 يعني 15 وصبية موجودين كلهم. المصاري.